عليكم سيدنا الكرام. كما وضحنا في الفيديو الأول عملية لياسة دورية المياه، لياسة النظافة وتركيب وزرة. تم الحين تركيب الأسمنتي العازل المائي، ما شاء الله تبارك الله. تم عزله وعزل الجدار على حدود 20 سنتي مع الوزرة، والأرضية كاملة. هذا العازل الأسمنتي لدورية المياه، ما شاء الله تبارك الله، العازل المائي ما شاء الله تبارك الله جاهز.